باب ابوي، اللي ينزل من الجيس راح انزل عليه قصة بعد، حتى لو يزعل. عاد تدرون اكثر قسط والله مقصود تصعد ترند يا شهر أخوان، كامل. والله. اريد اسئلة قويه، سوالفك الحلوة هاي، الاسئلة على الحب. يلا ابشر. يعني على الحياة الزوجيه، على امور الطلاق، لان عندنا هواي شباب يموت يموت. يموت على السوالف. والحياة الزوجية يموت فيها. ناصر، اموت على الحباني. ليش تغمز لي؟ ليش تغمز لي؟ ليش قاعد توترني بال live؟ لا تغمز لي، يوترني اذا يغمز لي، ايش تبي انت؟ ما اقصد بيها شيء، والله ما اقصد بيها شيء. زين، اسمع اسمع. احكي لك صراحه. الربع. تريد يا احكي لك الربع. صراحة ناصر؟ اصبروا بس، بقول لكم شيء، عندي لعبه لكم ثلاثتكم، اللي يتاخر برا اللعبه. حلو. اسالك سؤال ترد عليه بكلمه. ايه. ما تطول السالفه، كلمة واحده، 5 ثواني، ما ترد next، اللي بعده. زين. ماشيين؟ ماشي. طيب. واكيد اول واحد انا راح انا احط لازم مشي. والله لازم، والله لازم. طيب زين، تبونها اسئلة عن الحياه؟ طبعا ابو شاهين. رائد، ترى ما نسمعك كلش، لازم سماعه. ايه. لا، هو مو على مود الشحن. انا بس عندي شغله باستوديو لازم لا لا، ما تروح. اعدلها والله العظيم، شوف. على راحتك. انا واصلني خلنا. الحفلة مالتي مال البارحه، واصلني التراكات يعني. صوت يعني. الصوت. كل التوفيق. فلازم. حلو. اي والله، اليوم حتى أبد، على ألحق راحتك. ساعتين ثلاثة لساعة 4 5 اخلصها يعني باستوديو. لا، مو انا ردت اطلب منك اغنية قبل ما تروح، تريد تغني؟ تريد ورا؟ ترى بعد اليوم نشوف لا، اليوم ما اللعبة اقدر جولة سريعة. أغني. يا ريت. يا الربع. لانه اليوم قاعدين بالصاله وهيك شيء. انا بعد إن شاء الله ترى ما- باكر باستوديو. بسولف مع ال community بعد شوي، عندنا فقره اسئلة ونقاشات، فكلنا نطلع يعني بعد شوي، لانه عندي تصوير بالسناب خاص. انا هم بعد شوي أبو أريد علي. أكتبها. عندي الحلقة الثامنة هم اريد اكتبها بعد شوي يعني، وقاعد وياك. هاي ايش طلعت؟ هاي ايش طلعت؟ ايش طلعت هاي رائد؟ شو رجال اعمال كلهم صاروا هيك وقت ابو شاهين. لا والله. إيه. بس عجيب. أنا لانه والله زين، اسمعوا. هسه وصلني التراكات. يعني عمار، ما انت معنا بفقره الاسئله؟ شباب، راح اعطيكم إي شغله. والله، شوف انا هسه وصلني. أيوة. شوف هذا. الله يحفظك يا ابو عبد. ناصر. لازم. عيونه الزرق. الله يحفظك، اي واحد ينزل من القيس لا يزعل، بعد شوية طبقا عندي اسولف له قصة عليه. يا ويلك يا عمار، يا ويلك يا عمار. ابو شاهين، شنو يا قصدك؟ ويلك يا كيفك؟ عمار. انا بعد التحر. شنو قصدك؟ يا الربع. تقول لك انتم جولات وبعدين كل شيء ما افتهمنا منه. هذا تهديد مباشر امام الملأ، تهديد. اي، مو انتم ما تجون الا بالتهديد، شو يسوي؟ المشكلة لا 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 لا، والله العظيم ما هذه خلينا نتكلم هدد. عليه، والله العظيم نشتكي عليه، comment اشهدوا عليه، اول ما طب العراق والله العظيم. وحق لا اله الا الله يا رائد، وحق لا اله الا الله، بتراب ابوي، اللي ينزل من القيس راح انزل عليه قصة بعد، حتى لو يزعل. عاد تدرون شاهين. اكثر قسط والله تصعد مقصود ترند يا شهر أخوان، كامل والله بالطلاق. شوفوا. يا الربع، انا بدون مبسوط. شغلة. ما ابي اطلع، ما عندي مشكله. ايه. عافية. انا والله اليوم لان اليوم البارحة خلصت شو اسمه، واليوم على اساس ما افتح live بس عمار، تعذر ما تعذر، السالفة فيك. انا لا حلفت والله بعد، انت العظيم. بكيفك عمار، ما لي شغله، انا حلفت بعد خلاص. تدرون يا الربع، متحمس للقسط الحلو هذا انا. والله نسمع بس يومنا مشكلة ينتظرني والله. ما شوف. اقدر اتنفس بدون والله هالقسط. شوف. انا عمار شايفه ترى قبل البرنامج، شايفه عمار. عارف. وين؟ وين؟ شايفه بمكان، يعني المتابعين ما يدرون إيه المكان طبعا. وين. طبعا طبعا. لا يريدنا احكي بيه عادي، ماكو مشكله. يا الربع، بسوي فيه مقلب. يا الربع، علق علق عندي، الو الو. شنو؟ خلي ناصر. شلون يريد يجيبها لنفسه؟ شلون يريد يجيبها لنفسه؟ تعال يا رحمه الوالدين. هو طلع اول. انا حلفت بعد، يعني لا حد يزعل مني. والله شوفوا، قسم وين بالله. انت يا معود؟ اصبر. بس دقيقة. انت شلون تريد حلفت تجيبها أنا، ها. لنفسك يا ابو؟ لحظة لحظه، تكلم عني بظهري؟ لا. لا، انا موجود انا موجود انا موجود انا موجود. لحظه، بجرب بس، في ثقة بيننا ولا يا ابو شاهين الثقة معدومه؟ انا مو حلفت، المشكلة يعني تكسر حلفتي. تريد تجيبها لنفسك، والله انت ابو لهاب. يعني لا، هو- تراهن على شوك، تعال. لا، انت شوقك ما بيك. ابو شاهين، طلع جسر الثقة معدوم بيني وبينك. اوف اوف، لا، ذا حلف خلاص ترى يا ابو شاهين. يا ولد. عمار نزل اذا فيك فيديو، خير، اذا فيك خير اطلع. شهر ترند. عمار اذا فيك خير اطلع. الشغلة هذه. عمار عمار. باوع هذا المثل شو يقول؟ الف جبان ولا الله يرحمه. عند المصممين الشباب ربعي، حتى اللي يسوون افلام يعني الذكاء الاصطناعي، احكي لك صراحه. شنو قصدك؟ رائد اذا فيك خير، هذا اذا قام فيك خير يهدد اطلع. معود. انا اتحداك يا رائد ابو والله الفتيان انا تطلع. حتى باكر اجيب ال 12 يكون كل شيء مخلص. صح. تنسى. هذا أكثر واحد اثنين، افتح عمار. بيت طويل. رائد اذا بقيت إيه هذا. فهذه أنا نقطة باقي لحد ما سوداء يخلص ضد الشحن. التحدي. اسمع، انا باقي لحد ما يخلص الشحن مال التليفون ابو شاهين. عمار، رائد، انا ما استسلمت رائد؟ وياي. سلام. مستسلم رائد ها؟ من البدايه. عمار وناصر. ما انا اعرف البير وغطاء. ما هدد رائد، هدد عمار يروح يرجع على ناصر. عمار تبي بس انت؟ تنزل تصعد تلقى نفسك صاعد ترند، تتندم على اغاني سويتهن هذن المنتظرها. يا ويلك يا عمار يا الربع، انا والله مرتاح مسكين. راحه نفسيه للقسط هذا، ما ابي اطلع صراحه. وانسى والله. ايه طبعا. راحة اطلع نفسية، اطلع. ها؟ اطلع شو اطلع. ما ادري ليش. حد يقدر. راحه نفسيه لو خوف؟ احس روحي ارتاحت للقسط هذا. راحه نفسيه لو خوف؟ لا، احترام، فرق بين الاحترام والخوف. احترام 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 المتابعين يا احلى فقرة متابعين. الاسئله وطب فقره الغنى وروح الله وياك. آه، مو الي، الجمهور يريد هذا الشيء مو يقولون عادي يعترف. عمار لحظه لحظه لحظه، عسى ما شر. ابو نهار. انا اغاني هنا ماكو. ال comment. لازم اطلع. يقولون راد يعترف بدون كتل، احلى شيء. من عيوني والله. عمار بقول لك شيء، مسيرتك عيني. الفنيه وتاريخك الفني، يجي ابو شاهين بليله يهددني انا وياك يلا نطلع يلا، شو بيسوي يعني؟ روح روح، انتم مصممينك وتهديدك، يلا. الله وياكم، الله وياكم ابو شاهين. bye bye، مع السلامه مع على السلامه. الرسول الا البلاغ. يا عمي يا عمي روح، اللي تبي تسويه سوه، روح بس. لا أنا والله ما أحب أشيل أحكي الشقة. هواي. بس قسم بالله لا، مو موضوع شو اسمه، بس شنو. يا عمار لا تخلي خويه كانوا ياكل، روح. لا. اعد الثلاثه نطلع مع بعض. مستحيل. عمار ما يطلع. على مود. عمار. حتى عمار هذا فخ. عمار لا كان تدرون وياي شنو؟ قبل. عمار أنا- هذا فخ. والله عمار. حتى فقرات غناء عمار وشغلات. رايد قولوا لا اله الا الله. أجلها، أجلها. عمار رايد قولوا لا اله الا الله، عندي خطه لا، ضد لا، محمد. ضد الجاكيت الاحمر اللي اليوم ازعجنا. بس الجاكيت. هو من لبس الجاكيت احمر خرب. عندي خطه كمين له، خلونا نطلع مع بعض ثلاثتنا، ما يقدر يسوي شيء. واحد اثنين ثلاثه. اخذ راحتي بال live. يا الربع نسويها، ما يدري يهاجم رايد، يهاجمني، يهاجم عمار، لازم يضيع. نشوف شو يصير. منا لمن يخلص الشحن انزل 1000 قصه. ليش مو اثنين؟ ابو شاهين. اول واحد ابلش بيه رائد. يبيك يا راجل عظيم، يبيك والله يبيك. تطلع تطلع. خطيه ابو انا رايد مو قال انا وياك، راح أنا مو وياك بهاي المؤامره. اطلع 5 دقائق خلينا نسمع انت شو صدق يقول. ما عندك صاحب صديق. يقول لك هاي مؤامره. لا مو انت تقول لي نطلع ثلاثتنا، قلت لك اذا تريد انا تطلع. ما حاكي. ابو شاهين ايش قد أنا باقي ما شحنك؟ رايد تكفى خلينا قصة الدارسين، وعمار عنده قصة ما حد يعرف بيها ولا نهار. واحد بس اني. زين رايد اطلع خلينا نسمع شو يقول عنك، انت كبش فداء، تكفى رح. يلا جرب. تكفى. ابو نهار، اطاوعك على الموت وما اطاوعك على هاي. افا أفا. دليم دليم وراك دليم، اطلع. اطاوعك على حبيبي. الموت وما اطاوعك على هاي. اذا حبيبي انا وراي شمر، انا اول واحد كبش فداء بطلع، ابي اشوف شو يصير. لا ليش خليت الدارسين بالقوري؟ تدري اسمع جاي احس القصة بس. نفسي هسه رائد؟ إيه. جاي احس نفسي عدي بنادي الصيد. شفت؟ والله يورطنا يجيب والله العظيم. وينك على ابو عوجه؟ تعال على ابو عوجه. علي ابو عود. رايد ابو شاهين عمار، احس نهايتنا اربعتنا والله زنزانه انفراديه، اربعتنا مع بعض وضرب عدس. عدس ودومنا وضحك. اي والله سوالف والله العظيم هذا نهايته قشره. ابو شاهين انا متونس بالنسبه لي. إي.